هذا اليوم ايش راح نسمع منك ماجد؟ اقول لا تسألون انا شلوني، ما مرتاح ما مرتاح صدقوني، من سافر حبيبي وراح ابد ما نامت عيوني. روحي هاي روحي، روحي الحضن مشتاقة، صعب صعب يا عالم فراقه. الله. تعال حبيبي تعال اشوفك مو ميت، دخيلك يمتى نتلاقى. الله. تعالوا شوفني شبيه، تعالوا شوفني شبيه، سهر سهر ودموع يومين، عليك عليك الروح تسألني وينك وينك يا ابو الحنين. حبيبي الشوق كاتلني. الله. حبيبي الشوق كاتلني، ليش ليش انت بعدت عني، ومن عيونك الحلوة حبيبي شلون تحرمني. شفت الموت، انا شفت الموت بغيابك، ايش عجب ما تذكر احبابك، من قد ما الك مشتاق. الله. بقيت انتظرك ببابك، لا تسألون انا شلون، ما مرتاح ما مرتاح صدقوني. الله الله. ان شاء الله ان شاء الله ترتاح، وان شاء الله كل جاريتنا الحبيبة ترجع لاهلها والناس وحبايبها وترتاح. واكيد هذه القصيدة الجميلة والقصائد اللي نسمعها من شبابنا المغترب ان شاء الله دائما تحفز الشباب اللي موجودة هنا انه تعود لوطنها ولاهلها والناسها. اكيد العراق بحاجة لشبابنا والاهلنا الخارج العراق حتى يرجعون يبنون ويعمرون مع اهلهم بالداخل. لكن خليني انتقل الى حيدر. حيدر راح اخذ منك قصيدة حتى نرجع نسمع من موسى كاظم اغنية. شو سمعنا؟ خلينا نتحدث شوية قبل ما سمعنا حيدر. دائما اشوف انه الدمعة بعيون المغترب بالذات الشاعر، يعني شفت ماجد هو وقصايده الجميلة والدمعه بعيونه، يعني دمعة ألم، شوق، ماجد يحكي بقلبه، لذلك الكلمة تطلع من إحساس مو كلمة تنقال، فلذلك تشوفين الدمعة ما تسيطر أحيانا. يمكن هذا اليوم نحن ردنا نفرح ويا أهلنا وناسنا بجلستنا جلسة العيد، لكن مشاعرنا الداخلية غلبت علينا، وأكيد شفنا كلها غربة وألم وحسرة على أهلنا وناسنا بالداخل. خلينا نسمع حيدر. بعد ما يسوى العمر نقضيه بالدمعات، بعد ما يسوى العمر نقضيه بالدمعات، يا عراق يا هل قال عنك ابعد وارحل، دمعاتك ندى وقطر على الوردات، وحتى الدمع عينك باقي اتغزل. الله. ولو دربك طويل وبابك مقفل، ولو كل من مشى يتعب فلا يوصل، ولو حراس دربك سدوا البيبان، كفروا بالهوى وما دلوا اللي يسأل. أنا روحي حمامة انكسر منها جناح، وطير بلمسة ايدك يا عراق وباقي اتأمل، شبكي لك دمع مو انت كل بشاي، بلا عين انا اشوفك انت هاي وهاي، يا بل واشتكي لك وانت كل بلواي، ماي شلون اشربك مو انت بي الماي، يا عراق بوجهي تنسد كل الابواب بساعة الشدات، بس بابك فلا ينسد، تقعد كل القلوب وتبطل شوق، بس قلبك فلا يقعد. هاي الروح لو رادت نص الليل تتعناك، اغمض عينها وتندل، غمض عينها تندل. الله الله الله. تسلم تسلم حيدر تسلم. خلينا نرجع الى موسى. موسى خلينا نسمع منك اغنية ان شاء الله. لو حلو كان سويت مو حلو لاعب بيه، هم زين ربك خلاك ما تشبه الحورية. لو لو حلو كان سويت، مو حلو لاعب بيه. هم زين ربك خلا ما نشبه الحورية. اتواضع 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 بمنشاك، يا تأذي هذا وذاك. اتواضع بمنشاك، يا تأذي هذا وذاك. لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا، لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا. لا تشوف نفسك عنا يسمر تهدى شوية، خليتك بنص العين متكبر انت علي. لا تشوف نفسك عنا يسمر تهدى شوية، خليتك بنص العين تتكبر انت علي. اتواضع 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 بممشاك، يا تأذي هذا وذاك. اتواضع بممشاك، يا تأذي هذا وذاك. لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا، لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا. مو حلو وانا محلي يسمر تهدى شوية، خليتك بنص العين تتكبر انت علي. مو حلو وانا محلي يسمر تهدى شوية، خليتك بنص العين تتكبر انت علي. اتواضع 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 بمنشاك، لا تأذي هذا وذاك. اتواضع بمنشاك، لا تأذي هذا وذاك. لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا، لو عندك عيون كبار تقلب علي الدنيا. لو حلو كان سوى، مو حلو لاعب الدنيا. زين ربك خلاك ما تشبه الحورية. لو حلو كان سوى، مو حلو لاعب الدنيا. زين ربك خلاك ما تشبه الحورية. اتواضع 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 بمنشاك، يا تأذي هذا وذاك. اتواضع بمنشاك، يا تأذي هذا وذاك. لا عندك عيون كبار تقلب علي. شكرا شكرا. الله على هاي الأغنية. بس أريد أعرف لو حلو ايش كان سويت من تقولها؟ لو حلو كان سويت، مو حلو لاعب بيه. هي تنقال للشخص المغرور، يعني للشخص اللي انه انت مو كثير حلو وهالقد مغرور علينا، يعني لكن لو حلو سويت فينا. ان شاء الله ان شاء الله ما يسوي شيء فيك ان شاء الله. خلينا ننتقل الى كريم. كريم اكيد نحب نسمع منك واغانيك وصوتك الريفي الجميل يرجعنا دائما لعراقنا الحبيب. هذا اليوم كنا